لقاح الكوفيد 19 قد يساعد في بطء انتشار المرض هذا، وتانيك قادر يعاون الناس اللي عندهم الكوموربيديتيز ولا الناس اللي تعاني من الامراض المزمنه كيما الديابات ولا امراض القلب، راح ينقص من خطوره هذا المرض عليهم هما. الباحثين دوكا راهم يعملوا بشكل سريع مع بعضهم بشكل قياسي ولا مثيل له باش يلقاو هذا اللقاح بطريقه سريعه جدا. اشكون راح يخدم اللقاح هذا؟ في هذا الفيديو راح نهضر لكم عليه، واش كاين الداخل، كيفاش يخدم، النظريات المثيره للجدل ولا الناس واش راهي تهضر عليهم جينيرال، وتانيك في الاخير الراي الشخصي تاعي. مستعدين؟ ليتس جو. كاين حاليا اكثر من 320 فاكسا ولا لقاح نتاع كوفيد 19 قيد التطوير، وهذه اللقاحات راهي تستعمل في واحد التكنولوجيا حديثه جدا اللي قادره تحدث ثوره في تطوير اللقاحات في المستقبل. كان بزاف تساؤلات على هذه الفاكسا وخصوصا نتاع الكوفيد 19 على خاطر فيه الاغنى ماهوش كيما قبل. الاخر اخبار راهي تقول باللي المودرنا الفاكسان ولا اللقاح نتاع المودرنا ولا تاع فايزر بايو انتك الفعاليه تاعها اكثر من 90%. بصح قبل ما نبداو كلش لازم نفهموا كيفاش هذا الفاكسان يخدم. الفاكسان تاع الكوفيد 19 مختلف على كامل لي فاكسان. علاش؟ على خاطر يستعمل تكنولوجيا جديده وهي تكنولوجيا الار ان ميسنجر ولا ار ان اي ميسنجر تكنولوجي. تعرفوا يا اخي الاديان والار ان، الا ما تعرفوهمش تفقدوا لي كور تاع سيونس نتاعكم تاع الليسي ولا تاع بكري. الار ان والاديان راهم سلسله ولا هم الاحماض النوويه المتواجدين في جميع الخلايا الحيه. كامل عندنا الاديان وكامل عندنا الار ان. باقوت الار ان ميسنجر ولا ار ان اي ميسنجر هو سلسله من الاحماض النوويه ولا السيكونس اوف جينيتيك كود اللي راح تقول الخليه واش من بروتينات تخدميهم. معناتها هاهم بروتينات تخدميهم باش تعيشي. كاين ملايين من البروتينات. دونك في هذا لو فاكسان نتاع الكوفيد 19 وجبنا سلسله مصطنعه نتاع الار ان ميسنجر تاع الفيروس. دونك خدموا وحده سلسله مصطنعه ماشي سينثيتيك ار ان اي ميسنجر. كي نحقنوه في الجسم نتاع الانسان راح يقول الخليه خدمي لي البروتين، وهذا البروتين هي سبايك بروتين تاع الكورونا فيروس. شو على الاسم سبايك بروتين. دونك اون فوا الخليه تخدم لها هاد سبايك بروتين راح يولد استجابه مناعيه. معناتها الجهاز المناعي راح يستجيب وراح ينتج اجسام مضاده ولا انتي باريز تو فايت ذا فيروس باش يقاوم هذا الفيروس اللي يخلي من بعد الجسم تاعنا من بعد مستعد انه يحارب هذا الفيروس لو كان حكمناه. دونك اشفاو الفاكسين تاع الكوفيد 19 فيه الار ان اي ميسنجر اللي هو يختلف عن لي فاكسين تاع بكري على خاطر الاخرين ما فيهمش سينثيتيك فيرجن، فيهم برك نسخه تاع الفيروس كامل تكون ميته ولا كيما يقولوها inactive ولا اون بارتي نتاع الفيروس هذا، بصح ماشي الار ان اي ولا الار ان ميسنجر. اللقاح تاع الار ان ولا ار ان اي فاكسينز ديفلوبمنت ولا الانتاج نتاعها مختلف كثيرا على انتاج الفاكسان العاديين ولا اللقاحات الاخرين. علاش؟ يقول لك باللي اسرع، يقول لك باللي ارخص، وتانيك عنده قابليه اكثر للانتاج الضخم ولا more adaptable for mass production. علاه يقول لك هو سريع؟ على خاطر يسحق مكونات صغيره ماشي بزاف، وتانيك مكونات صغيره، وتانيك لازم له خطوات صغار ماشي خطوات بزاف باش ينتجوا. يقول لك بلي it's a matter of weeks or months، معناتها فقط اسابيع الى ماشي اشهر يعني. ثاني حاجه الار ان اي ديفلوبمنت ولا الار ان اي فاكسينز لازم له تانيك لا بلاتفورم نتاعو اللي ادابتي ولا كاباب نستخدموها باش نصنعوا ولا باش نخدموا دي فاكسين واحد اخرى في المستقبل لامراض اخرى. No God! No God, please no! No! يعني كي نشوف انا هذه نخاف. امراض اخرى، كوفيد واحد اخر، كوفيد 21 مثلا. No! No, it's not funny. Okay. صح هذا هو اول فاكسان اللي فيه الار ان ميسنجر، بصح لا تكنولوجيا هذه كانت مستخدمه من قبل لامراض واحد اخرين مثلا كيما السرطان عافانا الله واياكم. كانوا يستخدموا لا ميم تكنولوجي هذه، بصح سي لا بروميير فوا استخدموها لمرض كيما الكوفيد 19. الصعوبه تاع لو فاكسان هذا الصعوبه تاع انه كيفاش تلحق الار ان ميسنجر غريب ولا خارج عن الجسم حتى الخليه باش يعيش داخل الخليه وباش يخلي الخليه تنتج البروتين ولا سبايك بروتين تاع الكوفيد ولا الكورونا فيروس.
علاه باسكو الجهاز المناعي تاعنا كل ما يشوف حاجه اغن ميسنجر غريب ولا ماشي ناتورال يروح يقضي عليه. دونك هذه هي الصعوبه نتاعهم. كيفاش داروها ولا كيفاش قادروا يكونتورنيو هذه الصعوبه هذه مازال ما نعرفوش. بالك في المستقبل راح يكون عندنا دي زيتود ولا دراسات ولا دي زارتيكل سيانتيفيك يوضحوا لنا الامر. نلحقوا النقطة الأهم تاع هاد لا فيديو اللي هي الأمان نتاع الكوفيد 19 فاكسين. هل هو آمن؟ اسكو لازم نخافوا منه ولا لا؟ لازم تعرفوا باللي كان بزاف النظريات مثيرة للجدل بانت حول هذا الفيروس، راح تعرفوهم على وبيان راح تقدروا ديروا لا ديسيزيون تاعكم وبعدا. انا خاطيني نهضر برك. كاين لي فاكسان من بكري هو خارجين عليهم اشاعات، خارجين عليهم معلومات، وكاين واحد الموفمون اسمه انتي فاكسرز موفمنت هو في الولايات المتحده الامريكيه خصوصا اللي يحث الناس انه ما تفاكسينيوش ولادكم كاع لي فاكسان على خاطر هاد لي فاكسان فيهم اثار جانبيه. من بعض الاثار الجانبيه المعروفه هي مرض التوحد ولا الاوتيزم. بون هادوما انتي فاكسرز عندهم سيت ويب، عندهم بلاتفورم تلقاهم في ديسكريبسيون هنا باش تضربوا طلع. مليح الثقافه، مليح تقفوا على هاد الحوايج. من بعض الاخبار الجديده على الكوفيد 19 اللقاح تاع الكوفيد 19 لازم تعرفوا باللي هما داروا تجارب وداروا ليزيتود سيانتيفيك وكذا على الناس، داروا على 30,000 شخص فقط، ما داروهاش على ان غران نومبر ولا عدد كبير من الاشخاص. 30,000 شخص. ومن بين الاثار الجانبيه انه بعض العلماء راهم يهضروا عليهم ايوه يسبب في العقم عند النساء ولا ميكي وومن انفيرتايل. وثاني لي سيانتيفيك ولا العلماء راهم يهضروا على the worst case scenarios of يعني ابشع السيناريوهات ولا اسوأ السيناريوهات اللي قادر يسببها هاد الفيروس او هاد الفاكسان نتاع الكوفيد 19. بيان سور عم بالكم بلي ديفلوباوها في وقت قياسي، ديفلوباوها في وقت سريع جدا. بالنسبه لمرض اللي يتسبب في اقل من 3% من الوفيات، يتسبب في اقل من 3% من الوفيات، يعني لا دوري ولا المده الزمنيه اللي ديفلوباو فيه اللقاح هذا سريعه جدا. كان واحد الطبيب في الوايومينغ ما راحش نذكر اسمه بس نعطيكم لارتيكل هنا في لا ديسكريبسيون، راح يقول باللي هذا الفاكسان ولا اللقاح هو من اسلحه الدمار الشامل البيولوجيه، معناتها biological mass destruction weapon. واش راح يدير على خاطر كابابل يتسبب في هو يقول قادر يتسبب في 50 مليون وفاة في الولايات المتحدة الأمريكية فقط. راح يقول تانيك باللي هذا الفيروس ولا هذا من صناعة الحكومة الشيوعية. China. That's why. It comes from China. I want to be accurate. الحكومة الشيوعية اللي الهدف بتاعها هو الاستيلاء التكنوقراطي وتانيك الدمار الاقتصادي. By announcing some important developments in our war against the Chinese virus. بيان سور هذا الطبيب في وايومينغ تمت اقالته، حاوزوه حطوه على administration leave كما يقول لك بيان سور as expected. دونك il faut faire très attention. مازال كاين ان بروغرام دايرت الولايات المتحده ولا الحكومه الامريكيه مسمياتو national vaccine واش يسموه National Vaccine Injury Compensation Program. واش معنى هذا؟ كي شغل بروغرام تاع كومبونساسيون نتاع الاثار الجانبيه تاع لي فاكسان. هذا ما هو الا كيما يقول لك legal protections، معناتها باش يحميو بطريقه قانونيه الشركات الصيدلانيه الكبيره اللي تخدم هاد لي فاكسان. لحد الان في 2020 فقط راهم دفعوا 218 مليون دولار للناس اللي اتاكاو الحكومه الامريكيه بسبب الاثار الجانبيه نتاع لي فاكسان اللي تسببت لهم في اثار جانبيه ولا في وفيات. اسمعوا 218 مليون دولار في 2020 فقط. دونك سي تري امبورطون الواحد يكون فاطن، سي تري امبورطون الواحد يكون يعرف الحوايج ويقرا ويطلع ويتثقف. تلقاو كاع لي تاع واش راني نهضر في البوكس ديسكريبشن. ما نكذبوش على رواحنا، كان بزاف حوايج ما عمبالناش مخبينهم علينا وحنا ما نعرفوهمش. اون سي با لا فيريتي. اسكو الفيروس هذا تخدم في لابوراتوار ولا لا؟ اسكو فقط انسان كلا اون سوب ولا شربة خفافيش كلاها وعدانا في هذا الشيء كاع؟ An elderly man in his 60s was seen lying dead on the streets for at least 2 hours. The man was wearing a face mask and had a plastic bag in his hand. He seems to have collapsed and died in front of a closed furniture store. What's crucial to note here is the reaction. None of the passers-by approached the man as expected. They were scared
of getting infected themselves. شوفوا لاشين كيفاش راهم دوكا. And pulsating to dance music being blasted out by a DJ on the stage. A carefree لاباس عليهم. الفيروس للاسف قتل الملايين من الاشخاص رحمه الله عليهم. الى تحضر حاجه مخالفه راهم هما واش يديسيديو يقولوا لك بلي هذه ميس انفورميشن ولا معلومات خاطئه وكابابل يبلوكيوك ويحبسوك من كاع لي ريزو سوسيو سورتو تويتر ولا يوتيوب ولا فيسبوك سورتو الا عندك متابعين بزاف يبلوكيوك. كامل الادعاءات اللي راهم دايرتها شركات الصناعه الصيدلانيه كيما بيو انتك وفايزر بيو انتك وموديرنا هي سيلف كليمز، معناتها ادعاءات ذاتيه باللي لو فاكسان فعال في اكثر من 90%. ادعاءات ذاتيه، ما كاش ارتيكل ما بوستر حتى حاجه انها تثبت النظريه نتاعهم. الكوفيد 19 فاكسينز ولا اللقاح تاع كوفيد 19 راح قريب يوافقوا عليه الاف دي اي و كاين جهه واحده عندها الحق تهدر، جهه فقط واحده عندها الحق تهدر والجهات الاخرين ما عندهمش الحق يهضروا. لو كان تهدر راي مخالف كيما الطبيب تاع الوايومينغ يحبسوك من الخدمه، يحاوزوك، يديروا لك كانسل، يبلوكيوك، يديروا لك كل سورتو البيك تاك. جو برون ريسك بزاف نهضر هاد الهضره، مي معليش مهم جدا ان نعرفوا احسن حاجه كابابل ديرها انت ولا انتيا هي انك تحمي روحك. كيفاش تحمي روحك؟ داخليا انك تاكل بطريقه صحيه، تحبس السكريات، تحبس الزيوت النباتيه باش ما تتنقص من الالتهابات في الجسم تاعك وتقوي الجهاز المناعي تاعك، بيان سور دير سبور، سي تيفيتي الكونتاكت بزاف مع الاهل نتاعك سورتو الا هما كبار في السن وعندهم امراض مزمنه. سي تيفيتي الكونتاكت حتى ربي يهنينا ويرفع علينا هذا البلاء. وبيان سور ما تنساش ديما تغسل يديك تانيك وتلبس الماسك. طب هذا واش عندي راح نقول لكم من معلومات اليوم، ان شاء الله تستفدوا. جاوبوني في لي كومونتير، اسكو راح دير الفاكسان؟ خلوني نعرف. تهلاو في رواحكم، نشوفكم في الحلقات الجايه. باي باي.